مشكل مع الام ديالي. دابا ما كتهضرش معايا تقريبا من رمضان. عايشه معاها في دار وحده، قاطعه الغايه، ما كترد عليا السلام، ما كتجاوبني ما حتى شي حاجه. انا خليتها على راحتها، كنمشي كنخدم خدمتي، كنجي راسي كناكل راسي كنعس صافي. داز العيد الصغير، داز العيد الكبير، والو هاد السيدة ما بغاتش تهضر، مع العلم ما دايرة لها حتى شي لا حاجة. تاسوما نعطي واحد الفكرة لواحد السيدة، قلتي ليها ديري الزيت للباب. انا واحد النهار درت الزيت لواحد الساقطه ودار فيا صبليوني. انا نعلمكم كي تعلمت الزيت، كترطب لك الباب غير ديك الساعة ومن بعد كيرجع قصح من الاول. راه كاين واحد السبراي، ما عرفتش واش كاين في المغرب، normal يكون في المغرب، كاين واحد السبراي سميتو Floja Hierro. Floja Hierro كتعني floja يعني ترجع الحديد لين، ترجع الحديد لين. عندكم ديروا الزيت للحديد ولا لشي ساقطه، كاين سبراي سميتو Floja Hierro يعني الحديد اللين، واعر كديريه كيبقى داكشي زوين. اما ديري الزيت ديك الساعة كيبان لك flojo، كيبان لك طرخه، ومن بعد العذاب الاليم. انا غير شرحت لك لان انا شرحوها لي، انا شرحت عندك. كملي لي. صافي هذا هو المشكل ديالي يعني. علاش قطع لكم امك اللغة؟ علاش قطع لكم امك اللغة؟ هي واحد الام نرجسية، الا ما عطيتيهاش الفلوس ما تاخديش هضره. لا هذه ماشي نرجسية، امك طماعه، ولاو كيقولوها باللغة العربية امي نرجسية. لا امك طماعه باغا الفلوس، امك طماعه باغا الفلوس. انا تقريبا دابا عليا 11 عام وانا كنعقل على راسي خدامه وكنصرف عليهم، كنحيدها من لحمي وتنعطيها لهم، تنحرم راسي من بزاف ديال الحوايج وكنعطيها لهم. ولكن هاد الام هادي ما عمرها ما بغات تشبع، ما عمرها ما قالت لي لا سيري بنتي فكري في راسك، ولا ديري مستقبلك، ولا جمعي دوير الزمان، ولا تهلاي في راسك، ولا خرجي تمشي بحالك بحال البنات، لا نهائيا. حتى دابا عاد شوية فقت وليت تنقول باش نهرب من هاد السم اللي انا فيه، الوسط السم اللي انا فيه. كتهضري على امك فينا، كتهضري على امك فينا وباك من هادشي كله. ما تيهضرش حتى هو تابعها، يعني ملي قطعت الغا ديالي ما جاش قال لي لا علاش بنتي ولا كذا ولا شنو واقع ولا، حتى هو قطع الغاية. الوالد ديالك علاش ساكت؟ حيت ما فيدوش، ما كيجيبش الفلوس مثلا؟ لا هو خدام. انا ما عرفتش كاين شي نعاونوا والدينا avec plaisir، كنا كنعاونوا والدينا بالقليل ولا الكثير. انا راه la bourse ديالي كانت الله يرحمها كتسناها من 3 شهور، من 3 شهور ل 3 شهور كانت كتسناها الله يرحمها، كتقول لي اللي فوقاش la bourse، كنقول لها لا شديناها امي هذا الشهر. اقسم بالله la bourse ديالي كانوا كيطمعوا ليا فيها، ماشي طماعين، كيشوفوا راسهم الفلوس اللي كيجيب الوالد ديالك ما كافياش، كيطمعوا في الماندا ديالك باش تعاونهم. انا اللي كنقول لك السومه، انا نعطي عليا اللي قديت. شحال عندك من عام؟ انا 30 عام. راه غتشوفي حياتك انت خصك تزوجي وديري ولادك تحت منك، راه العمر تيجري. فهمتيني اسومه؟ ماشي عيب نعاونوا والدينا، ماشي عيب نعاونوا والدينا في حدود المعقول. انا اللي كيبقى فيا الحال هي ملي كنجي من الخدمة وما حتى واحد ما تيهضر معايا، حتى واحد ما كيرد عليا سلام. العيد الصغير ما دوزتوش معاهم، العيد الكبير نفس الدار ما عيطتش شحال كتشدي معاهم. مثلا في الشهر؟ مثلا نقدر ما نقولش. زعما ضاربه رابحه من عينها. نقولوا حنا كتشدي نديروا حنايا 4000 درهم، الا عطيتيها 1500 درهم لوالديك في الشهر ماشي عيب، ولكن الباقي عرفت انا نوفر. ولكن انا راه كنعطي، ماشي الا كنت كنشد 4000 درهم راه كنعطي 4000 درهم، ولكن لا، السيدة شنو لا. بغات بالضبط ما عرفتش. لا السومه، لا. لا، لا، ما متفقاش. سمحي لي بنتي، ها بنتي. راه قلت لك خالتي. بلاتي عافاك، بلاتي، ها بلاتي، بلاتي، ما كتقاداش. غير شوية، ماشي كدابزو شكون يهضر الاول. راه الا كنتي كتشدي 4000 درهم وعطيتي الوالدين ديالك 1500 درهم راه من حقك، اما تعطي كلشي وتبقاي فيه وانت 30 عام طالعه غادا في العمر وغادا في الشرف، لا ولاد لا وتاد لا راجل، لا انا ما متفقاش. وسمحي لي. شنو النصيحة ديالك دابا خالتي؟ ما نعطيش كلشي. اما وحده قالت لك خرجي كري، لا يلي غتخرجي تكري غيجي ياخذك الراجل يقول هذه طابة ومسخوطه. شكون هذا اللي يجي ياخذ امراة طابة ومسخوطه؟ حتى واحد ما غياخذ طابة ومسخوطه. يقول لك اختي ما عندك والدين ما عندك تريكه، ها علاش ما كنقدروش نخرجوا من ديورنا؟ يقول لك هذه عايشه بوحدها اذا طابة. حتى والديها يقول كيفاش هذه عايشه بوحدها؟ اذا هذه كدير شي حاجة غلط، وسيري حلفي له بانك ما كديري والو. ما تعطيش كلشي. كنتي كتشدي 4000 درهم غتعطيهم 1500 درهم ونجمع تحت مني. انت الخدمة اللي كتخدمي والتمارين اللي كضربي من حقك ديري واحد البرطمه في سميتك واخا ب 14 المليون فيها عبيت. دابا انا خالتي المشكل ديالي انا ماشي في الفلوس، ماشي بلاتي في عافاك. الدريات. اويلا الدريسيه مالك قديمة، فياش قديمة مثلا؟ في الدريه تمشي تسكن بوحدها، انا je suis contre. كيفاش حنا عندنا الوالدين وغنسكنوا بوحدنا؟ كيفاش انا قديمة؟ دابا الراجل هانيه تقولي له انا راه دابست مع امي راه ما كتهضرش معايا وانا مسخوطه مع والديا وساكنه بوحدي، فين عمرو غيحترمك هذا الراجل اختي؟ شكون اللي كيعطيك العز من غير والديك؟ كيفاش انا قديمة؟ انا بنتي دابا غتمشي تكري بوحدها ويخطبها راجل ويديها من تم لتم، ايوا بعت راسها رخيصة راه طول الحياة غتبقى رخيصة ديك البنت، ما عندها لا تصيله لا فاصيله. غيدير فيها الراجل ما بغا. والدينا ضروري نكونوا تحت منهم، هما اللي كيعطيونا الهيبه. كتزوجي بعزك وبهيبتك. كيفاش هو عنده امه وعنده با وعنده طاسيلته وانت قاعدة بوحدك بحال القرده اللي في مراكش؟ انا ما متفقاش البنت تخرج من دار باها باش تخرج بعزها ومزها ويعرفوها بنت طاسيله وفاصله وياخذوها عند الرجال واخا يكونوا طماعين. malheureusement والدينا كاملين بحال بحال، كيبغيوها كامله. هذا هو عيبهم، كنحشموا نقولوها. ويا باقا ما شديتها. كنت كندير النوبة انا وهذاك مسكين بزيزو، ماشي بزيزو بزاز. كنت كنتخلص انا وياه، انا كناخذ المنحة. الممثلين ديال التلفازه والله العظيم كان كيدير معايا الصف. فين ما مشيت ناخذ المنحة كنلقى داك الممثل مورايا مسكين، كان كياخذ واقيلا la retraite ديالو. واحد الممثل مسكين كيلبس الجلابه وكيدير الطاقيه، والله العظيم كنت كنلقاه داير الصف، كنت كنلقاه داير الصف معايا ديما، كنت كنلقاه. انا فاش مشيت للدار الرباط كنت كنلقى شي ممثل كنت كنتصدم وكنغوت ياه داسوكي ياه توريا جبان، وهي تغمزني وحده قديمة تما قالت لي عارف شوية راه الرباط عامر بيهم. قلت لها oui راه نبقى نشوفهم يوميا. قالت لي يوميا. انا كنت كنقز في الاول، جاتني بحال خرجت من التلفازه والله الا جاية من قنيطره الرباط وكنغوت ياه شوفي شوفي. شفت محسن جمال المغني، وشفت توريا جبران الله يرحمها، شفت المغنيين، شفت الممثلين، وبديت كنغوت في الاوائل. شوية ولفتهم، كنكون دايزه في سوق الحد ولاو كيدوزو حدايا كنضارب معاهم، صافي ولفتهم بحال تصرت عليهم. في الاول كنت كنتصدم كنغوت، كنت لقيتهم كلهم في الرباط والله الا في 94 95 لقيتهم في الرباط كاملين. كنا كنمشي لواحد القهوة كانت مقابله مع البرلمان.